كيف هاني وليت ليكم vlog جديد. كيما راكم تشوفوا راني في البحر، مانيش في الارض ولا في سقافه. هاني راني en pleine session kite، la première session تاع 2018. ان شاء الله يكون عام تاع غير les vagues والريح والدنيا وكلفه ان شاء الله. هادي في الجزائر خلوي خلوي. Or whatever. Yet the wonderful thing about that is that it speaks to people. بيم راني دوكا في الدار وراح نوجد دوزاني باش نقلع عن كايتي la première session kite تاعي تاع 2018. عندي دوكا واحد 5 شهور ما كايتيتش. هاني كون راني هاي chambre كيما راكم تشوفوا، snowboard، micro، مخربه كاع ال chambre تاعي مخربه. هاوليك ال kite، هاوليك البادل، هاي ليك les haltères، هاي longboard، هاو ال vélo، وهاي الحومه من هنايا. Bon، واش راح ندير دوكا؟ راح نوجد دوزاني ونقلع. خير، السلام عليكم، واش راك عمي؟ لاباس؟ والله غير الحمد لله، ربي يهنيك، الله يسلمك. Bon صاحبي راه يستنى فيا، امين جاي ريكيبيريني ونروحو كيف كيف للبحر، واليوم تتخلط ان شاء الله. هاوليك امين اللي جاي يديني، هاوليك شوفور ديالي هذا. ها شنو هذاك؟ هذاك هو الشوفور ديالي، خالص على هادشي هذا. يا ما جبتش تمر، دوك جبت تمر، دوك نعيط للدار يبعثوا لي تمر. لا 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 لا. والله راه وجدته نسيت sachet، وجدت له تمر. عيط له يا ابراهيم، اسمع بعث لي sachet تاع التمر، هاي تما ابعث sachet تاع تمر، sachet تاع تمر، sachet تاع تمر. شد الكاميرا. Les gens، انا راني جيعان، راني جيعان بزاف، وعلى جال بادل ما فطرتش. انا اللي جبته لهنا باش ما يفطرش، انا اللي حرمته من الشاني الماكلة. الشاني. حرمته من الماكله. معليش، البحر خير من الماكله، الماكلة تقدر تستنى. ما تستناش، déjà الله كليت العدس العدس. تيري تيري. هذا خاوتي هذا قريب قتلنا، قريب قتلنا. شفت الموت بين عينيا كي دوبله كان semi-remorque كيمشي على la gauche، راسك يحبس. حق ربي واحد ربي من ذاك. هاي normalement semi وين يمشي؟ ها هذا semi محترم، هذا semi ما يحترمش القانون. تسمى ها فهم روحه عليك، قلت له مرق مني دنا، يمرق مني، يمرق يمرق يا يمرق. حنا نمشوا بالعقل 80، ها هبط هاي 100، هبط ما تبهدلناش. ها انا نمشوا 80، ها شفتوا قانون ما نلعبوش حنا كاع. L'équipe الروده هذيك، تشوف الروده راهي الدور، ما قصدهاش على بالي. بالك هذا كوري تاع العواد، هنا يجوا يلعبوا العواد يربوا. شوفوا ال gazon، الله غير تقولوا حق ربي غير راكم في كندا ولا. شوفوا شوفوا شفتوا شحال شابه هذه في عين طايه برك في Alger، 25 minutes 30 minutes maximum من Alger centre. تدو طريق l'autoroute ومن بعد تدخلوا على رويبه باش تيفيتيو سيركاله تاع برج الكيفان، رويبه رويبه طاب كدايا عين طايه، راكم لتما نص ساعة 25 minutes وراكم مسطالين في la plage. وانا رايحين مع خويا امين. هاي الدخلة هاواي هاواي ماشي تزاير دخله. شوفوا النخل كدا، شفتوا الدخلة شحال شابه. استغلوا استغلوا قبب ويخرج جمال وطاحوا نواضر غير العفايس. يا ربي شوف هذيك la plage قدامين امريكا اللي كايتو دوك نسطاليو معاهم. Normalement اليوم فيها خير، normalement كاين navigation وريح شباب، الله اعلم. فيها خير فيها خير. او دخلت الذبيحة الاولاني، دوك انا نروح نوجد ال matériel تاعي ونقلع. شحال هو صافي البحر هنا الغربي في عين طايه، سوبر نقي نقي وبارد كيما قال لي صاحبي، كيما حسلها في الشبيكه الاولى وفيها خير. خويا واش راك؟ لاباس بيا؟ سعيد والله مستك بالك الكاسكيطه تهرب لي، بالك سيده غالية سيده غالية حبيبي. واش راك؟ سعيد en personne لهنايا، سعيد en personne. Welcome to my my home. Bon l'équipe، هذا وين كملت نفخت ال kite، درت له les lignes، لبست combinaison كيما راكم تشوفوا، combinaison تاع رقيقه. شوفوا شوفوا 2 ملم ماشي كاع تاع الشتا، انا نلعب بها في الشتا، الله غالب ما شريتش وحده جديدة. Why take so long? Why take so long? Why take so long? ورا فلوس او خلوي. Soft mind is ruled by fear. راني نتمشى دوكا من ديك بلاج، راني راح حتى للقادوس parce que امين صاحبي راح بالبادل وده الريح parce que الغربي يضرب هكا ال courant، donc دا حتى القادوس. راني رايح récupérer. هاهو ليك ضحايا الارهاب. قلت لك ال courant يديك، قلت لك ال courant. شوفوا ال bec، شوفوا طلع له، شوفوا ال bras، شوفوا ال bras ما ياخذش الراي. قلت له ما طراش ال courant يديك. عباك شحال مشى؟ بومرداس، خرج بومرداس. راس المحاين، هذا هو راس المحاين. دوك عوق. عجبك البادل؟ هاوليك خا، هاو دش اليوم البادل ديالو، ماشي اليوم، deuxième fois راهو satisfait وراهو فرحان. هاليك او يسي يدير تصويره بالبادل. هيا هذه شبيكه في خاطركم خاوتي، هذه شبيكه في خاطركم. واحدة زوج ثلاثة. داوين كملنا la session kitesurf مع سعيد ياماها وامين اللي تمرمد بالبادل، جاي يتمرمد بادل في الريح، ما كاش كاع كيفاش. كيما راكم تشوفوا او بدا يطيح الريح. هاي لوكس وليك journée ماشي كاع programmée كاع la journée وجازت خلوي سيليمون. دوك واش نروحو نديرو؟ نروحو عند سعيد يوجد لنا لاتاي الهبش الهبش الهبش. اليوم kite والهبش خل الحمام ما كاش. خاوتي نلعبوا كيف كيف صح، business is business. Business is business. تخلص تسمى ويشرلي تاع ما كان لا تجي تاكل باطل ودير الهده. يا كيف حنا كملنا la session kite ودوكا بدلنا ورانا بلبسها انتيك. وهذا البنادم عقلتوه، عقلتوه شكون؟ مول حباتينا يا دلالي، يا مول جبريسي، مول جبريسي. هاي لك حباتينا تاعنا. شوفوا شوف راهو لداخل، يا راهو شغل شيء. شتو حباتينا هي مشارجيه bien comme il faut بالما بال planche à voile. دوك نزيدو لها ال kite. هذا هو ال charme تاع ال kite الكليكه تاعنا. وليك سعيد وحباتينا تاعو. شو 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 هاليك. ولكن شوفوا وين دخلها. شوف moto ما تدخلش من هنايا، vélo ما تدخلش. شوفوا حباتينا. Freestyle freestyle صاحبي، freestyler يا ياك. شوف بنادم هذا والله غير الثقة تفتح وكلش يا دلالي. Clim كاين، واش بيك الفرانات ما كاش. هادي بان بلي لازم تاكسيليري من هنا حتى لتما حتى العطايه باش تطلع لك طلعه. يا واسكت باك يا ودي. شوف انا نوريك، روح فيلم، روح شوف كي كنا نمشي انا première كاين، deuxième كاين، troisième كاين، quatrième كاين، و cinquième جبتو في يدي. يا الهبال الهبال. اسمع اصبر، هو يرامي خاوتي، هو يرامي باش يطلع مسكين. هياتو طلع، هياتو خالد سعيد. هاي لوكس، شتو لوكس لوكس لوكس. شوفي فينا لوكس، شوفي فينا لوكس. قيمينا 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 منا. تقعد لنا ولا تخرج؟ خمسة معانا يدك. السلام عليكم. لاباس يا لوكس، هذه اسمها لوكس. لوكس شوفي فينا لوكس. مرحبا بكم عند السعيد. هاوليك سعيد راه بدا يوجد لنا في الماكلة. السلام ورحمة الله وبركاته. هاوليك امين يلعب مع القطاع. شو نحطوا السلاح؟ الخطوطه. هاوليك درت لكم فيديو déjà على القهوة هذه غنية عن التعريف. ما يحبهمش الشاي تاع السعيد الله الله، و pâtisserie وقلب اللوز، يا غير السكر غير السكر مع السعيد. اللي يحب يسمعني يجي عند سعيد. Fait maison fait maison، هو اللي دارو. اللي يحب يسمعني يجي عند سعيد. بالدواء البنه البنه. صحة فطوركم، صحة قهوتكم. نعاود الهضرة تاع نونو. عييت قلتها سوا. هاوليك سعيد. انا جيت naviguيت معاكم اليوم. جيت معانا. لا خدام. جا navigua. شوفوا من عند ليش ما تبيانيش المعلم يقول من سعيد مصباح هو خدام والله غير عيني شافته مصباح هو خدام. من في الفيديو كي شفتو معنا تحت ماشي هو هذاك ال clone ديالو ماشي هو. اي والله L'équipe انا لحقنا la fin تاع la journée. جوزنا demi-journée خلوي هنا في عين طاية. كل ما نجي لعين طاية نجي نجوز journée خلوي. امين اليوم سيا بادل راهو فرحان. وهذا وين شفناه، ما كانش كاع معنا اليوم. ما يكون ما كانش كاع معنا، الله ما كان الناس الله يا ربي. باش ما كان الله يا ربي ني نكذب. هاي l'équipe، تهلاو في رواتكم ودمتم في رعاية الله وحفظه. هيا واو والسلام عليكم. Is the number one.